بالله من الشيطان الرجيم هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 8वें पारे का 7वां रुकू सूरे अनआम का 20वां रुकू सूरतुल अनआम मक्किया ये सूरत मक्के के अंदर नाजिल हुई। इस सूरत में أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 8वें पारे का 7वां रुकू सूरे अनआम का 20वां रुकू सूरतुल अनआम मक्किया ये सूरत मक्के के अंदर नाजिल हुई। इस सूरत में 20 रुकू और 166 आयतें हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हल यंज़ुरून इल्ला अन तअतियहुमुल मलाइकतु औ यअतिय रब्बुका औ यअतिय बअदु आयाति रब्बिक यौम यअति बअदु आयाति रब्बिका ला यंफ़अु नफ्सन ईमानुहा लम तकुन आमनत मिन क़ब्लु औ कसबत फी ईमानिहा खैरा कुल इंतज़िरू इन्ना मुंतज़िरून इन्नल्लज़ीन फ़र्रक़ू दीनहुम वकानू शियअन लस्त मिनहुम फ़ी शै'इन इन्नमा अम्रुहुम इलल्लाहि थुम्मा युनब्बिउहुम बिमा कानू यफ़अलून मन जाअ बिलहसनति फलहु अश्रु अम्सालिहा वमन जाअ बिस्सय्यिअति फला युज्ज़ा इल्ला मिथलहा वहुम ला युज़लमून قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم
إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي. बारहवें पारे का 15वां रुकू, सूरह यूसुफ का 5वां रुकू। सूरत यूसुफ मक्किया, ये सूरत मक्के के अंदर नाजिल हुई। इस सूरत में 12 रुकू और 111 आयतें हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن 9 سنين وقال الملك إني
إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم لرؤيا تعبرون وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم 6 पारे का 14वां रुकू सूरे माइदा का 10वां रुकू सूरतुल माइदती मदनिया ये सूरत मदीने के अंदर नाजिल हुई। इस सूरत में 16 रुकू और 120 आयतें हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث 3 وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث 3 وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء